ان شاء الله في فيديو النهارده هنعمل الجبنه القريش في البيت من غير لا خل ولا منفعه ولا زبادي. باذن الله هتعملي احلى جبنه قريش لسحور رمضان، وهتملي البيت خير. وهنطلع من اللبن القشطه اللي هنحوله لسمنه بلدي، سمنه بلدي اصليه، طعم وريحه مفيش جمال بعد كده، علشان نعمل بقى بيها الكنافه والبسبوسه باذن الله رمضان. اللهم بلغنا رمضان. وهنطلع منها احلى مرطه ممكن تاكلوها. نسمي الله ونصلي على الرسول صلى الله عليه وسلم، ونشوف هنعمل الجبنه القريش التحفه دي ازاي. اول خطوه هنعملها هنشغل فرن البوتاجاز ونحط فيه الطواجن تسخن لمده 10 دقايق. ودي يا جماعه اهم خطوه، علشان ده اللي هيخلي اللبن بتاعنا يروب. علشان نعمل الجبنه الطواجن بتاعتنا تكون نظيفه وجافه. وما نحاولش ندفي الطواجن على عين البوتاجاز من فوق، علشان ما تطقش منك وتنكسر لا قدر الله. ولو مش متوفر عندك طواجن ممكن تستخدمي حله ستانلس. هنسخن الطواجن ونطفي فرن البوتاجاز. هنستخدم لبن جاموسي بلدي من عند اللبان او الفلاحين. لبن يكون دسم والقشطه بتاعته كويسه. الوصفه دي ما ينفعش فيها خالص يا جماعه لبن مبستر. وطبعا اللبن مش هنغليه، اللبن من الكيس على الطواجن على طول. وانتي بتفضي اللبن من الكيس ارفعي ايدك لفوق شويه، علشان اللبن يعمل الفقاعات دي على وش الطواجن، علشان الرغاوي دي هي اللي هتكون القشطه بعد كده. استخدمت لبن قد ايه؟ 7 كيلو، وممكن تعملي 3 و4. كل ما هتزودي لبن كل ما هيطلع معاكي كميه جبنه كويسه. هعمل في كل كيس ثقب صغير، وهبتدي افضي زي ما انتوا شايفين. بعد ما فضيت كل كميه اللبن في الطواجن هدفي فرن البوتاجاز وهحط طواجن اللبن جواه. هنشغل فرن البوتاجاز لمدة 5 دقايق ونطفيه، وبعدين نحط فيه الطواجن. هنسيب طواجن اللبن مكشوفة مش هنغطيها، علشان اللبن يتنفس أثناء الترويب. وهنسيبه في الفرن ومش هنحركه خالص، علشان كمية القشطة تتكون على الوش وما تنزلش تحت. وهسيبه في فرن البوتاجاز لمدة يوم ونص، أو على حسب درجة حرارة الجو. ممكن يفضل كمان يومين لو الجو برد، لكن اليومين دول الجو كويس. الجو بدأ يحرر شوية. وبعد ما سبته في فرن البوتاجاز يوم ونص هتلاحظوا ان اللبن جمد وبقى كله كتله واحده، مش سائل. ودي كده عمليه ترويب اللبن، والقشطه اتكونت على الوش. هنسيبه ليله كمان في التلاجة، علشان طبقه القشطه تفصل عن اللبن الرايب وتطلع معاكي بكل سهوله. بس انا بصراحه كنت مستعجله وعايزه اخلص الفيديو بسرعه، فسبته في التلاجة حوالي 6 ساعات بس، علشان كده القشطه مفصلتش قوي. بس هنشيلها كده بالمعلقه، هنحاول نشيلها من على الوش كده بالمعلقه زي ما انتوا شايفين. شايفين يا جماعة ما شاء الله اللبن كان دسم وطلع كمية قشطة كويسة. بعد ما شلت كل كمية القشطة اللي على وش الطواجن هحطها في التلاجة، وهنشوف هنعمل ايه في الخطوة اللي بعد كده. وبمعلقة او سباتيولا وهبتدي اقسم طواجن الرايب بالشكل ده. شايفين ما شاء الله اللبن تماسك من غير زبادي او خل او منفعة. وهجيب صاج وهحط عليه الحصيرة اللي هشرش عليها الجبنة. نسمي الله ونبتدي نحط اللبن الرايب عليها بالشكل ده. واحط في قلب الجبنة شوية ملح، يعني حوالي معلقة ملح، ما نزودش ملح قوي عشان ما تبقاش حادقة. وهقلبها بس كده تقليبة بسيطة، مش هنقلبها قوي عشان اللبن الرايب لسه طري وما ينزلش من الحصيرة. وهبتدي ألم الحصيرة على بعضها وأجمع اللبن الرايب علشان ياخد الشكل المدور زي الجبنة اللي بنشتريها من بره. طبعا كمية اللبن كتير عشان لسه جواه شرش، لما الجبنة تشرش حجمها هيقل. هلم الحصيرة كده على بعضها وأقفلها زي ما انتوا شايفين. وبعد حوالي ساعتين هفتح الحصيرة وأجمع اللبن على بعضه مرة تانية. هنلاحظ إن كمية اللبن قلت وهتبتدي تتظبط وتاخد الشكل الاسطواني. وممكن تحطي فيها دبارة وتعلقيها بالشكل ده عندك في المطبخ، أو تلفيها بالشكل ده وتربطي الحصيرة بدبارة من الناحيتين، علشان الجبنة تاخد شكل اسطواني مظبوط وهي بتشرش. وهتسيبيها كده ليلة كاملة. تاني يوم طلعت القشطة من التلاجة. لازم تحطي القشطة في التلاجة تسقع كويس، علشان لما تيجي تحوليها لسمنة تفصل معاكي على طول. سهل جدا ان انتي تحولي القشطة لسمنة. ممكن بايدك من غير اي حاجة كده تلفيها شوية هتلاقيها فصلت. لكن انا ايدي ربنا يعافيكم تعبانة شوية، فهضربها بالمضرب كده الكهربائي ضربتين علشان تساعد معايا شوية. وبعد حوالي كده 5 دقايق خفق هنلاحظ ان شكل القشطة اتغير وبدأت تتحول لسمنة. هنلاحظ ان هي بدأت تفصل والزبدة تفصل عن الخض. هنشيل المضرب بقى، ولازم هنا نلف بايدينا علشان الخض هيبهدل الدنيا.
هنا بقى بدأت الزبدة تتكتل وتبقى بالشكل ده. في المرحلة دي هلمها بقى بإيدي كلها كده على بعضها علشان تبقى قطعة واحدة. الخض أو اللبن اللي طلع من الزبدة ما بنرميهوش، ممكن نعمل بيه عيش بكاكين أو قرص، بس أنا دايما بحطه في المش، بغليه على النار واغلي معاه شوية شرش من اللي بيطلع من الجبنة، واحط عليه ملح وشطة واحطه في زلعة المش، بيخلي طعم الجبنة القديمة تحفة تحفة يا جماعة والله. لو لسه بقى مكملة معايا الفيديو لحد دلوقتي، نصلي على الرسول صلى الله عليه وسلم وتعملي لايك وتكتبي كومنت حلو كده من ايديكي الحلوين عشان تشجعوني ان انا استمر. هنحطها بقى في كيس ونحطها في التلاجة ونكمل باقي الخطوات. بعد ما سبت الجبنة ليلة كاملة متعلقة في المطبخ هتفتحي عليها، هتلاقيها شرشت واخدت الشكل الاسطواني المدور ده زي اللي بنشتريها من بره بالظبط. وهنبتدي نقطعها زي ما انتوا شايفين. قطعي بقى حجم الجبنة اللي انت عاوزاه، هتقطعيها كبيرة او صغيرة براحتك خالص. شايفين ما شاء الله الجبنة عاملة ازاي، متماسكة وناعمة وطعمها تحفة. ان شاء الله مش هتبطلي تعملي الجبنة القريش في البيت. تعالوا بقى نوزنها ونشوف ال7 كيلو لبن طلعوا كمية جبنة قد ايه. هصفر الميزان واوزنها جزء جزء. اول جزء طلع كيلو 26 جرام، هشيله واوزن بقية الجبنة. الجزء التاني طلع حوالي 911 جرام، يعني ال7 كيلو لبن طلعوا 2 كيلو جبنة. ودي كده يا جماعة ما شاء الله كل كمية الجبنة. كمية السمنة دي بقى يا جماعة كنت محوشاها من جبنة كنت عاملاها قبل كده، هنسيحها مع بعض دلوقتي وتشوفوا قد ايه هي طعمها وريحتها في منتهى الجمال. ما شاء الله زبدة أصلية ومش مغشوشة، اعملي بقى بيها الكنافة، اعملي بيها البسبوسة، اقلي بيها بيض، حاجة كده روعة. هحط الزبدة في حلة واحطها على النار لحد ما تسيح. طبعا يا جماعة الحلة تكون ألمونيوم، ما ينفعش نعمل في ستانلس عشان ما تتحرقش. أول ما الزبدة تسيح هحط عليها نص معلقة صغيرة ملح وهوطي عليها النار. أول ما تبتدي تغلي هنقلبها عشان المرطة ما تتحرقش. هنلاحظ ان السمنة فصلت، هنقلب فيها ونسيبها شوية كمان على النار لحد ما الرغاوي اللي على الوش ديت تروح وتتحول لمرطة. وده كده شكلها النهائي. فضلت على النار حوالي قد ايه؟ حوالي ربع ساعة او تلت ساعة. المهم ان احنا نفضل نقلب فيها ما نسيبهاش علشان ما تتحرقش من تحت، وطبعا النار تكون واطية. كده تمام، نطفي عليها وما نسيبهاش اكتر من كده. اول ما نلاقي المرطة اتكونت تحت في قاع الحلة ولونها بقى دهبي فاتح، ما نسيبهاش تغمق على النار لانها لسه هتغمقي تاني من درجة حرارة السمنة. اقفلي عليها وانقليها من على العين السخنة لحتة تانية، لان بعد ما نطفي النار السمنة بتفضل تغلي وتفور، فلازم تقللي من درجة الحرارة بتاعتها عشان لا قدر الله ما تفورش زي اللبن وتندلق على الارض. فمهم تطفي النار وتشيليها من على العين السخنة وتفضلي تقلبي فيها لحد ما تنزلي درجة الحرارة بتاعتها شوية. بصوا يا جماعة انا كده طافية النار ومع ذلك السمنة عمالة تفور وتغلي زي اللبن. تعالي بقى اقولك ازاي تحفظي الجبنه القريش وتفضل عندك في التلاجة ما يجرالهاش اي حاجه. حتى لو انت هتشتري جبنه من بره تحفظيها بنفس الطريقه. علبه نظيفه وهترصي فيها الجبنه وترشي عليها شويه ملح، وما بين كل راق والتاني هتحطي كيس بلاستيك لحد ما تخلصي كل كميه الجبنه. واخر راق من الجبنه لازم تغطيه برضو بالبلاستيك، وهحط عليها الشرش اللي طلع من الجبنه. طب لو انت شارياها من بره وما عندكيش شرش، هتغلي شويه ميه وتسيبيهم يبردوا وتقلبي فيهم معلقتين لبن بودره وتحطيهم على الجبنه. ويا سلام بقى لو حطيتي عليهم قرنين فلفل حامي هتبقى تحفه. هتغطيها وتحفظيها بالشكل ده في التلاجة، هتفضل حلوه معاكي لاخر قطعه. كده خلاص الفيديو بتاعنا خلص. ان شاء الله هتعملي احلى واجمل واطعم جبنه قريش وسمنه بلدي في البيت. الفكره مش ان احنا بنوفر يا جماعه، لان كل حاجه بقت غاليه. كيلو اللبن ب30 جنيه، بس انتي بتعملي حاجه نظيفه ومضمونه ليكي ولولادك في البيت، وبرضه بتوفري شوية صغيرين لأن كيلو الجبنة القريش ب80 وفي أماكن تانية ب100 في القاهرة. وكمية الزبدة اللي طلعت 300 جرام، بس أنا بكونها في الفريزر وأسيحها على بعضها. إن شاء الله تستفيدوا من فيديو النهاردة وتعملوا الجبنة القريش لسحور رمضان. اللهم بارك لنا فيما يتبقى من شعبان وبلغنا رمضان. ما تنسوش بقى لو عجبكم فيديو النهاردة تعملوا لايك وشير للفيديو، ولو أول مرة تشوفوا قناتي ومش مشتركين تشتركوا وتفعلوا الجرس الصغير علشان يوصل لكم إشعار بكل وصفاتي الجديدة. وما توفيقي إلا من عند الله. دمتم في رعاية الله. السلام عليكم.